السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ ديال السنة الثاني إعدادي، أهلا وسهلا ومرحبا. غادي نشوفو في هاد لا فيديو دي واحد الدرس من دروس مادة علوم الحياة والأرض. كما كتشوفو في العنوان، الدرس ديالنا العنوان ديالو هو لو فولكانيزم اي سا ريلاسيون افيك لا تكتونيك دي بلاك، يعني البراكين والعلاقة ديالهم بين تكتونية الصفائح. غادي نخلي لكم الرابط فين تقدروا تيليشارجيو هاد الكور كيما العادة. نبداو على بركة الله. في هاد لا فيديو هادي ان شاء الله في النهايه ديالو غادي تقدروا تعرفوا شنو هو التعريف ديال ان فولكان، شنو هما لي كومبوزون ديالو، شنو الفرق ما بين لو فولكان ايفيزيف و لو فولكان اكسبلوزيف، وفي الاخير نشوفوا الغولاسيون ديال لي فولكان افيك لا تكتونيك دي بلاك. هادو هما الاهداف ديال هاد لا فيديو هادي. اذا شنو هو ان فولكان؟ ان فولكان سي تو سامبلومون اون ستركتور جيولوجيك ولا اديفيس كونيك qui résulte la montée de magma issue de fusion d'éléments solides, roches et gazeuses. يعني لو فولكان شنو هو؟ هي ان ستركتور جيولوجيك، بحال الجبال، بحال السهول، بحال اي حاجه. مالا نتيجه ديال واحد لا سونتي ديال لو ماغما. من لا ماغما فاش كتخرج سو لو في دو ريفروديسمون، هي فاش كتعطينا داك لا فورم ديال ستركتور جيولوجيك ديال لو فولكان. لي كومبوزون ديال لي فولكان هادي سي ابخوندر، يعني خصكم تحفظوها. شومبر ماغماتيك، شوميني، كراتير، هادو تحفظوهم. هنا كولي دو لاف. هادو كيلكو ديفينيسيون، بحال الكراتير هي لا بوش، ايفيسيف، ايربسيون، شوميني، هما هادو تعريف ديال لو كور. دابا نشوفو ليريبسيون فولكانيك ايفيزيف. هي من الصورة تقدروا تفهموها. هانتوما لاحظوا معايا، ملي كنقول فولكان ايفيسيف يعني ملي تيكون عندي واحد لي كولمون تري لونغ. لاحظوا معايا هنايا لي كولمون ديال هاد لي فولكان. لي فولكان لا ماغما نتوما، هنا ما تنهضرش على لا ماغما، انما تنهضر على لا لاف. اين فوا لا ماغما ملي كتخرج من لو فولكان تنهضر على لا لاف. شوف لا لاف هنايا لي كولمون ديالها لي تري لونغ. هنايا واحد لا هوتور، ما عندناش واحد اون لارج هوتور، عندنا واحد لا هوتور قصيره. ما عندنا لا انفجارات لا والو. هذا ملي تيكون عندي على هاد الشكل هذا كنهضر على فولكان ايفيسيف. من بعد نشوفوا الفرق ما بينه وبين لو فولكان اكسبلوسيف. لاحظوا من الفولكان اكسبلوسيف كيكون عندنا مصحوب بواحد الدخان، لا هوتور ديالو طويله. لاحظوا هنا الدخان وواحد الانفجار. ولاحظوا معايا هنايا لا لاف كي دايره. لا لاف الي تري كورت، لي كولمون ديالها الي تري كورت، ماشي ديباسيش هو ميم لو فولكان ما وصلش لتحت. هنايا لو كولمون ديالو الي كورت. هذا هي من نظرة تقدروا تفرقوا ما بين لو فولكان اكسبلوزيف و فيزيف. دابا هنا ندير واحد لا كومباريزون. هنايا لو فولكان ايفيزيف، لا ماغما هنايا عندنا فلويد اللي زعما بو فيزكوز، وهنايا في لو فولكان اكسبلوزيف عندنا اون ماغما اللي تري فيسكوز. هنايا لو غاز اون فيبل كونتيتي، حيت كما شفت التصويره قبل عندنا ما عندناش واحد لا هوتور ديال ليكسبلوزيون، ولا عندنا فقط عندنا لي كولمون لونغ. هنا لي كولمون لونغ العكس ديال الاخر، عندنا واحد الدخان، عندنا واحد الانبعاجات، عندنا واحد الانفجار. اذا عندنا واحد لي غاز اون تري غرونغ كونتيتي افيك لا فابور دو. والفرق ديال لي كولمون هنايا الي كورت اي فيولونت. فيولونت نقصد بهذاك الانفجار ديال البركان شي ديال لنا الصداع. الاخر الي كالم، عندنا لي كولمون بحال الماء ولكن ما تسمعوش كاع، تشي لا لاف كتبقى هابطه دوسومون. هنايا لا فورم ديال لو فولكان هنا اون كون، هنايا اون دوم. لي كاركتيرستيك هنايا هاد لي فولكان ايفوسيف تتكون اغلبيه في لي زون ديكسبونسيون، يعني ديال التباعد. وهنايا اكسبلوسيف كتكون دون لي زون ديال لو سيبدكسيون. من بعد غادي نشوفو واحد الصوره كتبين لينا اكثر هادشي هذا. هنايا لوريجين ديال لي فولكانيزم تيبدا عندنا من لي فيزيون ديال لي روش، من بعد ستوكاج، من بعد لا مونتي دو ماغما، من بعد لا ماغما كتوصل الفوق تتولينا اون لاف، من بعد فورماسيون ايديفيك ديفيس فولكان. يعني ملي كتخرج هذيك الماغما ولا لا لاف، لو سولو في دو ريفروديسمون هي كتعطينا ليديفيس. يعني ليديفيس هو بحال هو ديك لا فورم
جيولوجيك ديال لو فولكان. سا ديبون ديال شاك فولكانيزم. افيوزيف شي يعطينا كيما شفتو قبيله لا فورم اون كون، الاخر شي يعطينا لا فورم اون دوم. دابا لا غولاسيون اونتر لي فولكان اي لا تكتونيك دي بلاك ساهله بزاف. لي فولكان سون لوكاليزي او نيفو دي فرونتيير دي بلاك ليتوسفيريك. يعني الفرق ماشي الفرق، يعني العلاقه ما بين البراكين وتكتونيك الصفائح، هذيك البلاصه اللي تيكون لي فرونتيير الحدود ما بين حدود الصفائح، الحدود ما بيناتهم، تما كاين فين تيكونوا لينا لي فولكان سيتويي او فرونتيير دي بلاك. هذه العلاقه. دابا نشوفوا لي فولكان اللي هما سيتويي او نيفو دو دورسال اوسيانيك. هنا كلا تفكر شو ملي كنا تنهضروا على ليكسبونسيون دي فرون اوسيانيك، قلنا عندنا واحد لاسونج مونتي ديال لا ماغما سولي في دو فخواديسمون ديال لولو كتعطينا واحد لي بلونش هما اللي كيدونو واحد سيباراسيون اونتر لي بلاك. هذه هي العلاقه اللي قلت لكم قبل. يعني هاد لي فولكان كيما اللي تيكونوا فينا في لا زون ديال ليكسبونسيون، يعني التباعد. واغلبيه ديال هاد لي فولكان هما لي فولكان اكسبلوزيف افيوسيف باردون افيوسيف. هما لي فولكان افيوسيف لي بليز امبورطون، هما يعني الاغلبيه كاينين او نيفو دي فرون اوسيانيك. وهذا هو اللي كيعطينا ليكسبونسيون دي فرون اوسيانيك. عندها ديال العلاقه ما بيناتهم. العكس ديال لي زون ديال لي سبدكسيون، يعني ديال التقارب، في منطقه التقارب تكون عندنا دي فولكان اكسبلوزيف. ما حدهم تيتقاربوا كتعطينا واحد لا فورس هي اللي كتعطينا ديك القوه ديال انه تيكون عندنا واحد ليكسبلوزيون، واحد الانفجار اللي هو قوي. وبهذا نكون استعلينا لا فيديو ديالنا. مع السلامه، واحد موفق للجميع. اللي ما فهم شي حاجه خلي ليا كومونتير.